البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي صبحتوا اخواني اخواتي؟ السلام عليكم كاملين. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. مرحبا. ان شاء الله اليوم غادي نصايبوا واحد الوصفه ديال واحد البريوش ساهل اقتصادي. مع كيجي مع هكا دواز اتاي ولا هكا في الصباح مع القهوه. المهم باش نغيروا شويه من الروتين تاع زيت العود ديال الفرماج ديال بنادم، داكشي كيطلع له سيرتو هاد الوقيته ديال الصهد. بنادم ما كياكلش، الشهيه كتمشي، كنقلبوا غير على الحويجات الخفافين، الحويجات الزوينين الساهلين. المهم بلا ما نطول عليكم، بسم الله، اللهم صل وسلم على رسول الله، على بركه الله. بالنسبه للمقادير البنات كما كتلاحظوا ماشي كثيره، يعني حويجات بساط. عندنا طحين على حساب جوج زلايف كبار هكاك ولا 3 زلايف صغار. عندنا واحد جوج بيضات، بيضه غادي نديرها في العجينه وبيضه غادي باش ندهنوا بها البريوش ديالنا. عندنا خماره فانيا، واحد جوج معالق كبار حتى ل3 ديال الزبده لابريري، واحد نص كاس زيت، واحد قريصه ديال الملحه، واحد جوج حامضات محكوكين غادي ناخذوا غير الزيست. عندنا الخميره ديال الدار، عندنا السكر على حسب الذوق، جلجلان باش غادي نزوقوه من الفوق، وعندنا الماء دافي باش غادي نعجنوا الخليط ديالنا. هادو هما المكونات البنات، على بركه الله. غادي نبداو ان شاء الله. فوالا البنات، ناخذ الطحين ديالنا، غادي نديرو واحد الحفيره كما العاده في الوسط، غادي نديرو فيها ديك البيضه ديالنا، نديرو خماره، نديرو هذيك الفانيا ديالنا حتى هي، نديرو داك نص كاس ديال الزويته حتى هو كيجي زويون البنات. هاد البريوش مع كيجيب لوغو ديال الحامض كيجي رائع، مخالف على البريوش ديال الشوكولات. كما كديروا الحامض ولا كديروا البرتقال، انا ما عنديش البرتقال، درت الحامض. نديرو واحد قريصه ديال الملحه، نديرو هذيك سنيده ديالنا حتى هي، المهم سنيده على حسب الذوق البنات، بغيتو ديروا كاس ولا جوج كيسان، ولا انا درت هذه مع عمرش كما كتلاحظوا. نديرو الخماره ديالنا بعد ما تفاعلت، نحركوها مزيان. غادي نخويوها حتى هي. هذيك الزبده والحامض غادي نخليوهم حتى الاخر البنات، عاد غادي ان شاء الله نديروه. صافي غادي نديرو في العجانه ديالنا ولا في القصعه اللي بغيتو البنات، وغادي نخليوه يدور داكشي، ونديرو الماء دافي حتى تجمع لنا العجينه مزيان وتدلك مزيان. عاد غادي نضيفو هذيك الزبده وهذاك لو زيست باش يبقى لنا لو زيست غير من الفوق ويعطينا ديك النسمه ديالو، صافي ما تمشيناش مع العجينه لداخل. وهذيك الزبده باش غادي تهشش لنا لاباط ديالنا وتجي هشيشه وتجي خفيفه. شوفوا البنات، غادي نديرو كلشي داكشي يتخلط لنا الاول غير بشويه، لا نديروهاش واحد لا فيتيس اللي كبيره، غير لما يتجمعوا هذوك المكونات. من بعد نبقاو نضيفوا الماء دافي، عاد نزيدو لها شويه في السرعه باش تدلك لنا، وغادي نتلاقاو البنات. صافي بعد ما حكينا الزيت ديالنا البنات، غادي نضيفوه مع العجينه في الاخر بعد ما دلكت مزيان. هذاك الحامض نديروه عصير، ها هو غادي نديره عصير ما غاديش يطيب، وغادي نزيدو هذوك جوج معالق ولا 3 ديال الزبده، ونوليو نديروها الدور واحد شويه صافي. ومن بعد غادي ان شاء الله باش نخليوه ثاني يخمر البنات.
عاد نديرو دي بتي بول كما العاده. صافي البنات، بعد ما دارت مزيان ودابت هذيك الزبده، وها نتوما تشوفوا هذاك لو زيست كي كيبقى من الفوق، شفتوا كيعطي واحد لوغو مع سيرتو هذاك لو زيست بيو، يعني ماشي ديال السوق، يعني كابر من الشجره، حاجه طبيعيه وزويون، فيه واحد الريحه البنات ما نقول لكمش. صافي انا دابا غادي نديرها تخمر البنات حتى تطلع، ونتلاقاو بلاتي باش نديروها ديبول ونطيبوها ان شاء الله. صافي البنات، بعد ما خمرنا الريوش ديالنا كما كتشوف بحال العش بعد ما خمر غادي ان شاء الله نصايبوه، نحيدو له هذاك الهواء اللي داخل فيه، ونجمعوه باش غادي نقرصوه ان شاء الله ونطيبوه. بقاو معايا باش تشوفوا ان شاء الله الشكل النهائي ديالو، كيجي غزال البنات، يجي رائع. باش تصايبوه هكا الكوتي العشيه الا جاكم ضيفان، باش ديال بنادم الكوتي في العشيه. نحيدو البنات هذاك الهواء اللي بالداخل ديالو، واحد الريحه ديال الحامضه البنات ما نقول لكمش. اي فوالا البنات، صافي انا ساليتهم، درتهم كويرات صغارين كما كتلاحظوا هانتوما، ساليت كلشي اللي كان عندي. غادي نخليهم يطلعوا غير واحد شويه، من بعد غادي ندهنهم بالبيض وندير لهم الجلجلان، وغادي نشعل ان شاء الله الفران حتى يقربوا يطلعوا شويه، وغادي بلاتي نوريكم الشكل النهائي ديالهم كي كيجيو. ما تمشيوش بعيد وبقاو معايا. صافي البنات، انا طربت واحد البيضه مع واحد النقيطات ديال الخل باش ندهنو بها البريوش ديالنا. الفران راني درتو يسخن البنات. صافي البنات، انا درت لهم الجلجلان، وهاد شويه انا درت لهم السكر غير سنيده، ودرت فيها واحد القبصه ديال واحد الساشيه ديال الفانيلا، كتعطي واحد لوغو زوين حتى هي. صافي انا غادي ندخلهم للفران وغادي نتلاقاو. السلام عليكم البنات، انا رجعت معكم بعد ما طيبت البريوش ديالي. ها هو الطبق النهائي كما كتلاحظوا، كيجي خفيف، يجي رائع، ويجي محمر مجمر على حقه وطريقه، كيجي غزال البنات. نتمنى تجربوه وديروه لوليداتكم وتمتعوا به ليكم لوليداتكم لضيافكم، علاش لا العائله كاملين تصايبوا حاجه نقيه وزوينه في الدار. وهذا البريوش ديالنا البنات كما كتلاحظوا كيجي غزال البنات، ويجي مفشفش، هانتوما كتلاحظوا يجي مفشفش ويجي خاوي وهشيش الداخل بزاف البنات. نتمنى تعجبكم الوصفه ويعجبكم الفيديو ديال اليوم ان شاء الله. ما تنساونيش البنات في التعليقات ديالكم كومونتير، ومرحبا بالناس الجداد ومرحبا بالناس القدام، ونخليكم ان شاء الله الى فيديو مقبل بحول الله. والسلام عليكم. ساكننا yarım bana gel, bana gel. İhtiyacın var sana gel, sana gel. Bir vakit gelerdin yine gel, yine gel. Sakinna yarım bana gel, bana gel. Sakinna yarım bana gel, bana gel.
gücüm